ربي أدخل شهر رمضان على أهلي وأحبتي وأنت راض عنهم، واجعله شهرا تتبدل فيه سيئاتهم إلى حسنات، وهمومهم إلى أفراح، وأحلامهم إلى واقع. قولوا آمين. وكل السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، حبيباتي في الله، يا رب تكونوا جميعا بخير وفي أحسن حال، اللهم آمين. ازيكم يا بنات؟ عاملين ايه؟ إن شاء الله يا رب تكونوا جميعا بخير. كل سنة وانتم طيبين، كل سنة وانتم بصحة وسعادة وراحة بال. إن عاد الأيام عليكم وعلينا وعلى الأمة الإسلامية جميعا يا رب بالخير واليمن والبركة، اللهم آمين. خلاص دخلنا على رمضان، كل سنة وانتم بألف خير وصحة وسلامة وسعادة يا رب. ان شاء الله النهارده اشارك معاكم روتيني في المطبخ، حضرت شويه حاجات لرمضان باذن الله، فحابه اشاركها معاكم عشان اللي حابب يجربها. تعالوا نقول بسم الله ونشوف الحاجات اللي احنا حضرناها مع بعض. اول حاجه يا بنات، انا بصراحه جوزي قال لي انا عايزه مخلل الليمون، وتلاقيته جايب لي صندوق من الليمون وعايزني اخلله له. فانا حبيت النهارده ان انا اغير الطريقه اللي انا بخلل بيها. انا دايما كنت بخلي الليمون بسلقه وبعمله بالطريقه العاديه، فالنهارده ان شاء الله برضو هنسلقه، ولكن هنعمله ان شاء الله بالعصفر وحبه البركه، الليمون المعصفر، بطريقة سهلة جدا جدا يا بنات، وإن شاء الله هتديكي نتيجة حلوة جدا بإذن الله. أنا بصراحة أول مرة أجربه في البيت، بس من ريحته متوقعة إن شاء الله إن هو هيكون طعمه حلو جدا جدا وأنا بخلله بإذن الله. فتعالوا نقول بسم الله ونشوف عملنا إيه مع بعض النهاردة. وأول حاجة عملناها مع بعض هي الليمون. فعندي هنا الليمون طبعا حسب الكمية اللي انت هتعمليها. اخدتها غسلتها كويس جدا وعملت فيها علامة زائد من فوق كده زي ما انتوا شايفين، مش لاخر الليمونة لكن لنص الليمونة كده، بتفتحي فيها فتحة. وطبعا بيكون عندك حلة مغلية فيها مية بتغلي، بتسقطي الليمون فيها وتسيبيه لحد ما يفور معاكي كده مرة واتنين لحد الليمونة ما تطرى معاكي كويس جدا. هنا بقى عندي هنعمل شربات، بما ان انا بحب جدا جدا الشربات يكون متوفر عندي في التلاجة. يعني بما ان الشربات موجود فالحلو سهل. فانا النهارده معايا كيلو من السكر، هضيف معاه 3 كوبايات من الميه، كيلو من السكر عليه 3 كوبايات من الميه، وهرفعهم على النار. بس قبل ما ارفعهم هقلبهم كويس جدا كده على البارد، وكمان اتاكد ان مفيش اي سكر في الحواف بتاعه الحله عشان ما يتكرملش و... ويديلي طعم مرارة كده للشربات بتاعي. هقلبه الأول وارفعه على النار لحد ما يغلي معايا، هدي النار عليه واسيبه لحد ما يستوي معايا الشربات. النهارده ان شاء الله الحاجات اللي هجهزها معاكم دي الحاجات المهمة والأساسية والضرورية بالنسبة لي في البيت. طبعا كل واحدة فينا بتحضر الحاجات اللي هي بتحبها تكون موجودة عندها في البيت. فأنا النهارده بصراحة أول مرة أجرب الليمون. شايفين بعد ما غلى بدأ يفتح كده شوية، الليمونه بدأت تفتح كده ولونها كمان يتغير. طبعا اهم حاجه في الليمون يا بنات، طبعا انت لو انت عندك الليمون الصغير الاصفر الحلو ده هيكون حلو جدا. انا طبعا متوفر عندي الليمون الكبير ده، وده دايما اللي متوفر عندي. عندي الليمون الاصفر التاني بس بصراحه ما عمري ما جربته في المخللات، دايما بجربه مثلا لو انا حابه اعمل عصير، حابه مثلا اضيفه في التتبيلات. انما كليمون استعمال انا بحب اللي استعمل اللي هو اللون اللي لونه اخضر ده في اصفر، ده اللي هو اللي انا بعرفه ومتعارفه عليه. انما الليمون بصراحه ما بستعملوش كتير في البيت عندي او في المطبخ يعني او عموما. فانا بعد الليمون ما غلى غلوه كده، غلوتين بالظبط، وطريت معانا الليمونه، هنبدا نشيلها من الميه السخنه ونسيبها في المصفى تصفى، وهنسيب الميه تبرد عشان الميه مش هنرميها، هنحتاجها كمان. هتشوفوا معايا الوقت هنحتاجها في ايه. بعد هنا الشربات ما غلي ضفت معاه شريحتين من الليمون، وضفت كمان عصير نص ليمونه. لو متوفر عندك طبعا ملح الليمون هتضيفي ربع معلقة صغيرة من ملح الليمون على الشربات بتاعك. انا بصراحة مش متوفر عندي فضفت نص عصير من الليمونة، نص ليمونة يعني. وكمان ضفت معاهم شريحتين وهدي النار واسيبهم لحد ربع ساعة. بعد ما يغلي يا بنات، بعد ما يغلي ويضيف الليمون عصير الليمون، هتهدي على النار وتسيبيه ربع ساعة. هنا بقى عملت شوربة الخضار او الخضار المشكل، ده لازم يكون عندي في التلاجة. زي ما انتوا عارفين انا عندي البسله دايما دايما بجيبها من الديب فريزر، فانا جبت جزر وجبت كوسه وقطعتهم مكعبات زي ما انتوا شايفين، وقسمتهم كده كوجبات مع بعض. ليه بقى؟ عشان انا مش عايزه مثلا انا عايزه اعمل اكل النهارده يبقى هطلع مثلا كيس البسله، لا هجيب الجزر اقشره، ولا هجيب الكوسه، او عايزه اجيب كوسه هروح السوبر ماركت اجيب كوسه. لا انا جبت الكوسه فعلا والجزر وقشرتهم، وجبت البسله من السوبر ماركت ولخبطتهم مع بعض وحبيتهم في اكياس زي ما انتوا شايفين كده. يوم حابه اعمل شوربه خضار ممكن اضيف معاهم بطاطس، ممكن اضيف معاهم لسان العصفور، ممكن حابه مثلا اعمل طاجن لحمه بالفرن اضيف كيس مع اللحمه، زي ما انا عايزه وزي ما انا حابه. وعملت كمان كيس من شرايح
الجزر ده باحب بقى إن هو مثلًا في الصواني برضه باضيفه في الصواني، فكمان حضّرته معايا يكون لمّا أحب إن أنا أضيفه على الوجبات بتاعتي. بس كده، سهّلي على نفسِك وضبّطي أمورِك وشوفي الحاجات اللي هي ممكن تسهّل عليكِ يومِك واعمليها. أنا هنا يا بنات باعمل التخليل بتاع الحُدْق بتاع الليمون، فأنا عندي هنا فلفل أحمر حامي وبارد الاتنين، وضِفت عليهم مَيّة من مَيّة الليمون اللي إحنا سالقينه فيها، أنا سِبتها تبرد دي تاني يوم يا بنات الصبح، لإن الليمون أنا كنت سلقاه من بالليل، ضِفت معاها ملح خِشن وملح ناعم، على حسب طبعًا أنتِ طبعًا دلوقتي هتدوقي وتشوفي الملح اللي أنتِ حاباه، أهم حاجة خلّي بالِك علشان الملح ما يكونش أوي كتير تيجي تاكلي الليمون ما تقدريش إن هو يكون حادق جدًا. وهنا عندي جزرتين مبشورين، وكمان ضِفت العُصفر اللي أنا جايباه وحبّة البركة، بصراحة أنا جايباهم من السوبر ماركت سوري، فما كنتش لاقية الأكياس اللي هي المغلفة، فأنا جِبت اللي هي الفرط دي عندهم بيتباع فرط، فجِبت شوية، ما أعرفش كام جرام بصراحة، بس أنا جِبتهم بالضبط على قد التتبيلة يعني. وللأسف هنا المقطع اللي أنا كنت باحشي فيه الليمون وبارصه في البرطمانات لقيته شكل الكاميرا كانت واقفة وأنا مفكرة إن هي شغالة، فللأسف ما طلعتش المقطع ده. بتفتحي الليمونة يا بنات بعد ما قلبتِ الخلطة، وبتحشي بيها الليمون، وبترصيه في البرطمان عندِك، وحابة تحطي فلفل طبعًا أنا حطيت هنا فلفل أخضر، وبعد ما ضربت الفلفل بمَيّة الليمون بمَيّة سلق الليمون مع الملح اللي إحنا عاملينه، وبس كده، أنا ما ضفتش خل بصراحة، ضفت بس هاضيف شوية شوية زيت على وش كده البرطمان قبل ما أقفله، بس كده. التتبي ال عملنا الفلفل الأحمر يا بنات، عملنا الحامي شوية يدّي له شوية حَد كده، وعملنا فلفل بارد يكون طعمه حلو كمان يدّي له حلاوة ويدّي له اللون الأحمر الحلو اللي أنتم شايفينه ده. وبس وفي الحشو حشينا بحبة البركة والعُصفر، وكمان كنت باشرى معاهم جزرتين. هنا خدت كيس كده عملته مع البرطمان قبل ما أقفله، عشان أتأكد إن البرطمان بتاعي محكُم الغلق، هو محكُم الغلق أصلًا لإن ليه جلدة كده مع الغطا، ولكن أنا حطيت الكيس على الغطا البرطمان الكبير علشان الجلدة بتاعته ما تغيّرش اللون بتاعها، وهنا البرطمان بصراحة الصغير ما كانش ليه عندي غطا، فجِبت كيس ومنديل من المطبخ، وكان عندي خيط ولفّيته عليه بالشكل اللي أنتم شايفينه ده. وده شكل الشربات بتاعي كمان بعد ما برد، هو بيكون لونه أصفر كده يا بنات فاتح. هاشيله بقى عندي في التلاجة، ده بقى للحلويات، الكنافة، القطايف، بلح الشام، صوابع زينب، الحاجات اللي بتحب الشربات بارد وكمان بتحب الشربات تقيل، إنما البسبوسة شرباتها سهل، يعني هتغليه على النار وتضيفيه على طول يكون سخن. ما هنبدأ هنا بقى في التتبيلات، أنا هاعمل معاكم دلوقتي كمية من البصل، هاخلطها معاكم في الكبة، عندي لحمة هاتبلها معاكم وهتشوفوا دلوقتي معانا إيه التتبيلات اللي إحنا عملناها، هي تقريبًا تتبيلة واحدة. يعني أنا باحب جدًا، جدًا لمّا أعمل الأكل يعني هاعمل مثلًا الأكل بتاعي، هاعمل كذا حاجة أحب إن أنا أشاركهم في التتبيلة، ولكن بتختلف في حاجات بسيطة جدًا، ممكن أغيّر حاجة من التتبيلة، أشيل حاجة أحط حاجة، وكمان في طريقة السِوَى بتاعتها، هو ده اللي بيختلف. سهّلي على نفسِك، شوفي الحاجة اللي تسهّل عليكِ يومِك في المطبخ، لو أنتِ مشغولة مثلًا، عندِك مذاكرة، عندِك كورس، عندِك مدرسة، عندِك مواعيد، كل الحاجات دي، فحاولي تجهّزي حاجات بسيطة، هي الحاجات دي أنتِ بس بتجهّزيها وبتحضّريها عشان يعني ترفعي الضغط من عليكِ وكمان تختصري الوقت، تكون الحاجة جاهزة عندِك. أنا بصراحة باعمل الحاجات ديّة في رمضان أو من غير رمضان، أنا بصراحة باتبّل الحاجات دي وباعينها عندي في التلاجة متبّلة جاهزة، بتسهّل عليّا جدًا في يوم مثلًا عندي مواعيد كتير، عندي مشاوير كتير برّه واتأخّرت وعايزة أرجع أعمل غدا بسرعة، باكون الأكل عندي جاهز باسوّيه، بيكون على التسوية بس. هنا بعد ما خلطت البصل يا بنات خدتكم في الكلام، ضربت البصل مع الفلفل، حطيت حار وحطيت فلفل أحمر وفلفل أخضر مع البصل وهو بيتضرب، وحطيت كمان يمكن فص من التوم، وكمان أنا عملت الكمية في الكبة عشان أنا ما عنديش كبة صغيرة، فالكبة الكبيرة بتاعتي عايزة كمية، فقُلت بقى أختصر أضرب كل البصل مع بعضه للتتبيلات بتاعتي. بما إني هاشغّل الكبة الكبيرة محتاجة كمية من البصل. هنا حطيت هاعصّج لحمة، معايا كيلو من اللحمة أو كيلو وربع تقريبًا من اللحمة، حطيتهم كده، حطيت الأول في الحلة مع شوية زيت زيتون، وبعد كده نزلت باللحمة بتاعتي خدت لون، وبعد كده نزلت بكمية من البصل والفلفل اللي إحنا ضربناه مع بعضه والثوم، وهابدأ أضيف التوابل بتاعتي يا بنات، هي عبارة عن ملح وفلفل وكمون وشطة بس كده، وتوابل اللحمة لو تحبي عندِك توابل لحمة متوفرة ضيفي شوية على تتبيلة اللحمة لو حابة إنِك تضيفي، مش متوفرة ممكن تستغنى عنها خالص. بس فأنا باضيف هنا الفلفل الأسمر، وبعد كده ضِفت كمون وشطة وملح، وضِفت كمان شوية من توابل اللحمة، بس كده. ضِفت هنا دي توابل اللحمة اللي كنت باضيفها،
وشوية من الشطة والملح، طبعا بتظبطي الملح بتاعك وبس كده. وهقلب اللحمة وهقضي عليها واسيبها لحد ما تستوي معايا كويس جدا. انا هغطي عليها، هحط على الحلة الغطا واسيب الحلة لما واسيب اللحمة لحد ما اتأكد ان اللحمة بتاعتي استوت كويس جدا. بس كده هنديها تقليبه وخلاص على كده، وننقلها على الشعلة بقى التانية لحد ما تكمل سواها معانا. بصراحة حلوة جدا جدا تتبيلة تعصيج اللحمة يا بنات. عايزة تعملي بشاميل، عايزة تعملي مسقعة، عايزة تعملي آم، معجنات، عايزة تعملي جلاش، بتكون سهلة جدا جدا جدا. عشان كده انا بحب بصراحة ان أنا اعصج اللحمة. هنا عندي كيلو لحمة. هنضيف بقى التتبيلة بتاعته. انا ضفت هنا حوالي 4 معالق كبار من البقسماط على كيلو اللحمة، وضفت معاه ملح وفلفل وكمون وشطة، هي نفس التوابل برضو. آه بس. وضفت شوية من توابل اللحمة كمان. حابة تضيفي برغل يا بنات هنا على الكفتة دي، ممكن تضيفي برغل. انا عندي برغل بصراحة بس ما كنتش نقعته فضفت بقسماط. انا ساعات بضيف يا اما بقسماط يا اما برغل. وضفت هنا البصل والفلفل والثوم اللي احنا ضربينه في الكبة مع بعض. وهبدأ اعجن بقى ايه الكفتة بتاعتي. اعجنها كويس جدا، اهم حاجة انها اتأكد ان العجينة بتاعتك عجنت كويس. بعد كده بقى بجيب طبق كده معايا وببدأ ان انا زي ما انتم شايفين كده اكور الكفتة. انا هكورها كور على حسب انت ما بتحبي. يعني هنا الحجم يرجع لك انت، حابة تعمليها كبيرة يعني كور كبيرة براحتك، حابة تعمليها وسط براحتك، حابة تعمليها صغيرة هنا براحتك. الكفتة دي ممكن تعمليها بها اكلات ايه يا بنات؟ ممكن تعمليها صينية خضار بالكفتة في الفرن. انا بحب بصراحة اعملها بزي المسقعة بالظبط. يعني ممكن اعمل بتنجان وبطاطس وفلفل الوان واحط معاهم الكفته، او ممكن اعمل بتنجان وفلفل بس واحط معاهم الكفته، بتكون حلوه جدا جدا. او كوسه كمان. يعني اي وجبه حابه تعمليها، ممكن تعملي بيها مكرونه، ممكن تعملي بيها آه، س- آم، خضار. ممكن تعمليها كده مع بطاطس مع بصلصة. بجد بتنفع معاكي في كل الأكلات، في كل الأكلات بتكون حلوة جدا. هنا معايا كيلو من اللحمة، ضفت معاه البصل والثوم والفلفل، وضفت معاه بس ظرف من تتبيلة الكفتة بتاعت المشاوي. بس كده. وهضيف كمان معاهم شوية من البقدونس وشوية من الشبت وشوية من زيت الزيتون. وهنا أنا هعجنها. دي الكفتة دي أنا ممكن أشويها على الجريل، ممكن أشويها في القلاية الهوائية، ممكن أدخلها الفرن. لكن دي مش هعملها صواني بصراحة، دي انا هشويها. ولكن الكفتة اللي انا عملتها الاول دي انا ممكن ادخلها في اي صواني. بصراحة ممكن اعملها مع اي نوع خضار انت حباه، مع مثلا بسلة وبطاطس حابة تعملي، ممكن تحمر دي شوية في الزيت كده، تديها تشويحة في الزيت، وبعد كده تسقطي الكفتة بتاعتك في الخضار اللي انت عاملاه، لوبيا بقى، بطاطس، بسلة، بالجزر، باي نوع، باي حاجة دي شغالة معاكي. فانا بحب اعملها بصراحة، بتسعف معايا كتير جدا. دي الكفتة بتاعتي بعد ما عجنتها كويس جدا. انا ضفت الخضرة بنات شبت وشوية من البقدونس وباكت من وظرف من تتبيلة المشاوي وبصل وتوم والفلفل اللي احنا كنا ضاربينه مع بعض. بس هي دي تتبيلة الكفتة بتاعتي. وهبدأ كده اخد منها قطعة وعلى المعلقة هشكلها. ممكن تشكليها على اي حاجة عندك، متوفرة سيخ، اي بقى طبعا صوابع بقى، عايزة تكبريها تصغريها ترفعيها براحتك خالص. ممكن كمان تعمليها اقراص كده زي الهمبرجر وتعمليها سندوتشات براحتك خالص. انا هنا هعملها صوابع زي ما انتم شايفين كده. وجبت معايا صينيه وفتحت كيس من اكياس التلاجة وحطيتها بالشكل ده علشان انا هدخلها الفريزر تتجمد الاول، وبعد كده طبعا حابه اقسمها في اكياس، حابه احطها في كيس واحد. طبعا انت حسب وعدد افراد اسرتك وحسب الاكلات اللي انت هتعمليها، يعني الوجبات اللي انت هتعمليها. وكمان في ولاد مثلا بيحبوا الكفته فممكن تزودي الكميه، في ولاد لا ما بيحبوش الكفته. على حسب ولادك بياكلوا قد ايه وبيستهلكوا قد ايه، مثلا واحد في فترة الصيام بالذات. لان الصيام يا بنات عايز كل يوم اكل جديد. يعني الواحد بيحاول يصغر الوجبات بتاعته، لان الولاد بيبقوا كل يوم عايزين اكل طازة وعايزين اكل جديد وبتشهوا اكلات جديدة. فعايزين كل يوم يكون في تغيير وفي تنويع على السفرة. فالواحد بيحب يعمل حاجات صغيرة كده، اطباق صغيرة، لان سبحان الله رمضان بيكون فيه بركة. هو بيكون شهر مبارك فبيكون البركة عامة في البيت. على الأقل ما بتحملي الأكل بيكون كميات صغيرة، وربنا سبحان الله بيكون واضع فيه البركة. تلاقي البركة يعني البيت حاجات بسيطة وبرضه بتبقى منها لتاني يوم، لأنه شهر مبارك فبتكون الحاجة فيه
كده بزيادة، بتكون سبحان الله فيها بركة. بس كده أنا كده عملت الكفتة بتاعتي، وهابدأ أحطها في الفريزر لحد ما تجمد معايا. هنا بقى الكفتة بتاعتي بعد الكفتة، هنا اللحمة المعصجة بعد ما بردت تمامًا يا بنات، اتأكدت إن هي بردت تمامًا. هابدأ كده، طبعًا أنا جايبة هنا المَج وباحط الكيس بتاعي كده جواه عشان أعرف أتحكم فيه. وطبعًا باحط الكمية اللي أنا عايزاها، يعني الكمية اللي أنا هاحتاجها. يعني ممكن الكمية ديّة أطلّعها مثلًا أعمل منها مثلًا فطاير مع جبنة، ممكن أعمل منها مكرونة بشاميل، ممكن أعمل معاها مسقعة، ممكن أعمل منها بيتزا، على حسب زي ما تحبي. شايفين بقى يا بنات هنا الكفتة بعد ما اتجمدت معايا، يعني ممكن تسيبيها 3، 4 ساعات تمسك معاكِ، وبعد كده بتطلّعيها من الفريزر وبتحطيها في الأكياس على حسب العدد اللي أنتِ محتاجاه، أو على حسب أفراد أسرتِك زي ما تحبي. طبعًا هي كانت ماسكة مع بعضها، أنا ما كنتش دهنة زيت خالص وأنا باصبّع الكفتة، فهي كانت ماسكة معايا شوية. ودي الكفتة الكور اللي إحنا عملناها بعد ما دخّلناها التلاجة، طبعًا حطيتها في أكياس ودخّلتها التلاجة، وكنت مفرّداها بعيد عن بعضها. ودي الكفتة الصوابع، ده شكلها بعد ما خلصت. وكمان دي اللحمة المعصجة اللي إحنا جهّزناها مع بعض. دي الحاجات يا بنات الأساسية واللي باحب إن هي تكون عندي في التلاجة جاهزة. ودي الحاجات اللي إحنا عملناها مع بعض النهارده. وفي حاجة كمان أنا عملتها بإذن الله أشاركها معاكم الفيديو الجاي، باحب إن هي تكون موجودة وبالذات في شهر رمضان. كل سنة وأنتم طيبين. وده الخضار بتاعي اللي أنا حضّرته معاكم. بجد يا بنات حضّري الحاجات اللي تسهّل عليكِ، حاجات بسيطة بس بتسهّل بجد عليكِ وقفة المطبخ. وكل سنة وأنتم طيبين ويعاد الأيام عليكم بخير يا رب.